Hey, bonjour, bonsoir. وتقول هادي وش بيها هبلت راح لها الضوء. Bon, la vidéo تاع اليوم اللي هي ما جيتش فيها وحدي، جيت معاكم vidéo mes abonnés Instagram contrôlent ma vie ولا ma journée, c'est juste ma journée. اللي مش متبعني sur Instagram يتبعني، donc تبعوني sur Instagram، مازال كاينه les vidéos اخرين وتشاركوا فيهم. Donc شنو هي هاد la vidéo؟ Sur ma story Instagram ندير لكم des choix على ma journée, est-ce que ندير هادي ولا ندير هادي، وانتم اللي تخيروا لي واش ندير. Donc يوم كامل انتم اللي تقرروا ماشي انايا. Donc j'espère هاد الفيديو يعجبكم. ما تنساوش تشتركوا في القناة اذا كنتو جداد، وما تنساوش تضغطوا لي like. Donc البارح بديت باول sondage اللي هو est-ce que نوض على 9 ولا نوض على 10:30، وسكرتوا فيا وقلتوا لي على 9، malgré نوضت على 8، من 8 وانا حله عينيا parce que جارنا ما خلانيش نرقد. جارنا ماهوش يخليني نرقد هاد ماتها اي دوكا راهي على 11. انا شحال ساعة نوض؟ Donc نوض على 8 وقعدت عينيا محلولة وتخفيت، بعد صونا réveil على 9 غلقتو وعاود خفيت، ومن بعد نوض على 10 ولا نوض على 10. لا غالب ما ال sondage الاول ما نحسبوش. Donc دوكا درت لهم sondage deuxième تاع هو تاع mon petit déj, est-ce que ناكل مسمن ولا صابلي. مانيش حابة ناكل sablé، please ان شاء الله يقولوا له مسمن. Donc نفرد la chambre تاعي ونروح نشوف واش خيروا لي، نروح نشوف واش خيروا لي. قلبي الصغير، bon نشوفوا واش خيروا. واي واي خيروا لي sablé. Voilà 58% café و sablé و 42% كافي ومسمن. 42 موت عليكم. هادي قهوة وهاوليك الصابلي، ونقعدو نشربو قهوتنا مع هذا المنظر الجميل. هلا كتبت لهم sondage جديد، est-ce que نسيق ولا c'est juste ندير بال aspirateur، و j'espère يخيروا l'aspirateur وما نعرف. يعني الشعب الجزائري يحب يسكر، c'est normal. Donc خيروا لي نسيق. 61% قالوا لي سيقي و 39% قالوا لي aspirateur. يشوفوا طاحت لي المراية، تا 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 تا. لازم نخرج نشري باش نعاود نعلقها، sinon هكا ما تفرش. وراها سخانه بزاف. باركولي باركولي على ال bébé الصغير اللي جاني اسمه كيوي. نروحو نسيقو بيه aspirateur. Miss me like I miss you. Fucked around and got attached to you. Friends can break your heart too. And I'm always tired but never of you. If I pulled a U on you, you wouldn't like that shit. I put this real out but you wouldn't bite that shit. I type a text but then I never mind that shit. I got these feelings but you never mind that. Sondage جديد، est-ce que ندير des faux ongles ولا ندير vernis normal. ونروحو على راني كتبت لهم، دوك نشوفو واش يقولوا. Alors نشوفو على واش فوطاو. Oui vernis. Donc 65% vernis و 35% قالوا faux ongles. Donc راح ندير هاد la couleur تاع كيكو، جاية كي من هكذا bleu ديالو 129. جا وقت الماكياج، عندي rendez-vous. نسقسيهم est-ce que ندير maquillage naturel ولا coloré. J'espère يخيروا naturel، ما جايش نروح ال rendez-vous ملونة. Alors دوكا نشوف واش خيروا لي ميك اب. اتشو اتشو اتشو. او 90% خيروا لي naturel و 20% خيروا لي coloré. دوكا حبيت نسقسيهم est-ce que ندير make-up glowy ولا mat. But your friends don't know. If you wanted me, you would just say so. And if I were you, I would never let me go. I hate you, I love you, I hate that I love you. Don't want to, but I can't put nobody else above you. Nobody else. مادامني درت ال fond de teint ديالي، نروح نشوف est-ce que glowy ولا mat باش نعطيهم يخيروا لي la tenue اللي نلبسها. كاينه 25% glowy والباقي كامل mat، يعني 75% خيروا mat. نروحو دوكا نخير لهم la tenue واش نلبس. Alors واش راح نلبس؟ Donc عطيتهم يخيروا لي بين هاد la blouse مع هاد les mules ولا هاد chemise blanche مع هاد السويك في ال rouge. Donc هاد la chemise شريتها من عند Bershka، وال sac من عند Primark، وهادي من عند Primark، و les mules من عند H&M. Nobody else above maquillage mat mais لازم highlight، sinon شغل ما درتش ماكياج. سبحان مغير الأحوال. Voilà donc تجيني بزاف هكا تعليقات تاع تبدلتي بالماكياج، كامل نتبدلوا بالماكياج، وانا كنت نحشم بروحي بلا ماكياج، كامل نوريكمش وجهي وكامل ما نهضرش معاكم. Donc الحمد لله مقتنعة بروحي، قابله روحي بالماكياج ولا بلا به. Et voilà voilà هاني. Donc باينة عرفت واش من اللبسه ربحت. Donc لبست هاد الشوميز البيضاء اللي فيها الغوج، لبست مع هاد ال sac في ال rouge. Voilà سقسيتوني على هاد les foulards ديالي من نشريهم. Donc قلت لكم انا نشريهم من واحد البازار تبيع فيهم واحد الشينويه حدانا. Voilà نشريهم من تم. Donc هذا الميك اب ديالي naturel، ما كاينه والو، حواجبي مانيش راسمتهم، دايرة غير fond de teint، شوية highlight، rouge à lèvres، شوية bronzer، les cils et eyeliner. نروح shopping ولا sport؟ J'espère خيرو shopping، مانيش حابة نروح لل sport. Always missing people that I shouldn't be missing. Sometimes you gotta burn some bridges just to create some distance. Alors كملت ال rendez-vous ديالي، نروح نبدل حوايجي باش نخرج ندير shopping parce que خيرو shopping. Donc 77% خيرو shopping، نروح ندير shopping mais لازم نبدل حوايجي parce que لبسهم c'est juste لبسهم c'est juste le rendez-vous اللي كان عندي. نلبس حاجة خفيفة باش نكون فيها à l'aise. Voilà voilà راني خرجت. Donc ال sondage تاع la robe ربحت، قالوا لي لبسي une robe. Donc هاد la robe ديالي من LightInTheBox كما قلت لكم في la dernière vidéo ديالي. So دوكا نخرجوا parce que سخانه تقتل. Voilà ونكملوا la vidéo تاعنا التالي. I know that I control my thoughts and I should stop reminiscing, but I learned from my dad that it's good to have feelings when love and trust are gone. I guess this is moving. وعجبوني هاد les pulls يجو شابين مع لاوج هادوك. Donc عجبني في هاد la couleur et c'est pour ça راح نسقسيهم. نعلقوا مليح باش يبان لهم. Bon, بالنسبة اللي ما على بالهمش, donc كاين solde بدا le 27, je pense يخلص le 7 ولا le 5 août. Voilà voilà. So الاتجاه الموالي هو NYX. راني هابلة la couleur orange. Pour le moment نلبس هادي. كاينة هذا السي شباب. انا غانا نجرب هاد les trois couleurs بعدا نشوف. Donc هذيك جاتني انا عجبتني، مش رايكم؟ نطلق منهم est-ce que نديها ولا لا؟ لا دوك نشوفو. بعد اللي tata وندير فيا سكارة ان شاء الله صباحها صغير يطرطق مع الباب كيما فتصرى لها. Bon قلت est-ce que ناخذ yaourt glacé نموت عليه تاع Yogurt Factory شكون ما فتاكلها ولا اللي عايشه على دار. المهم بزاف بنينه تجي معاها les fruits. المهم ولا نشرب قهوه، وهاد السخانه ماهيش تاع قهوه، so please voilà. Donc هاد ال centre غير حدا دارنا، كاينه Fnac، كاينه NYX، Zara، كاينه même Yves Rocher، كاينه même Sephora، Michael Kors، كاينه Lacoste، Camaïeu، هايديك H&M، ما كانش Primark non. Voilà واش كاين oui même Jennyfer ما كانش Kiko، كاين غير Sephora و NYX هنايا تاع ماكياج و Yves Rocher. كاينه même Maisons du Monde هاوي ندخلو دوكا. انا اللي ربحت، انا راح ناكل yaourt. Voilà je pense ناخد هادي، كاينه mignon beau، كاينه magnifique. ناخد this one. Regardez-moi هذا الجمال. Donc خديت فيها framboise، fraise، kiwi et ananas. حطتني ma mère. انا عند Camaïeu لحد الان. C'est interdit. ما فيش احلى منه. زيدي يجي بابا يشري لي واحد اخر. هذا فيه fraise، framboise، mangue، kiwi. ايه هذا دائما ننسى اسمه، ماشي blackberry non. Donc كملت وراني موليه للدار. جو دارنا ما قدرتش نشري ال rouge à lèvres orange parce que عجبكم. Donc ديما ان شاء الله نولي نشريه من عند NYX. راني موليه للدار، درت لهم sondage جديد est-ce que نروح للدار à pied ولا par voiture مع دارنا. ايه مش عارف. قلت لكم صحاب السكاره، نعرفكم تموتوا على السكاره. 77% قالوا لي à pied و 32% قالوا لي par voiture. انا نتمشاو. Everyone I do right does me wrong, so every lonely night I sing this song. الدار وصلتني هذه. Bon كي توشيتها هكا عرفت شنو هي، mais راني حابه نعرف كيفاش جات. Bon عرفتها coque تاع تليفون. And wow oh my God بزاف شابه. Donc انا خيرت انستغرام فيها 15000 abonnés، يسرا كراميلا تك تك تك. بزاف شابه. Donc هذا site اسمه كوك كوك. Donc انا déjà نتبع la youtubeuse marocaine اسمها دنيا. Donc بال compte ديالك انستغرام ولا سناب ولا يوتيوب. Donc انا خيرت انستغرام، وان شاء الله يا ربي ندير وحده يوتيوب. بزاف عجبتني grave. Donc عندي لكم تاني code promo، نحطو لكم تخرج لكم في الشاشة ولا تحت في صندوق الوصف، ونخلي لكم compte انستغرام ديالهم باش تقدروا تشروا عليها حبه تشري. بزاف شابه grave. واش نروح ندير؟ نروح نديماكي ونروح نلبس الجبة ديالي parce que راها سخانه وجيتني في هنايا عرقت، انا عرقت. راه جاي نعطيكم sondage جديد تعجبكم. مازال ما نحيتش ماكياجي. Alors sondage جديد، est-ce que ناكل واش كاين في الدار ولا نطلب حاجة من برا؟ انا نستناو حاجة جديدة، باينة بلي قالوا لي طيبي ما تشريش من برا. Donc راح نطيب حاجة ناكلها، راه في خاطري سباغيتي. Donc نطيب ليا لدارنا parce que ماما صباح دارت محاجب وقعدت لها la pâte. Donc زدت دارت حبه دوكا et نزيد ندير لهم معايا انايا سباغيتي، c'est mon plat préféré. Et voilà نموت عليها هكا viande hachée. Voilà, bon appétit. Hate you, I love you, I hate that I love you. Don't want to, but I can't put nobody else above you. Nobody else above you. Alors, 20 € نشري Makeup Revolution ولا نشري Victoria's Secret؟ Makeup Revolution. Donc voilà حبيباتي، بالنسبة لفيديو تاعنا نهار اليوم، j'espère تكون عجبتكم. نبقى ليا نقولكم نحن نقعد تهلاو في روحكم، نحبكم بزاف. الى فيديو قادم ان شاء الله. تبعوني sur انستغرام، وحبيت نقول كامل البنات اللي بارتيسيباو في ma story sur انستغرام، نحبكم بزاف و merci beaucoup. واللي مازال مشتركش يشترك في الانستغرام ديالي. وهذا ما كان، ما بقى لي نقول لكم نحبكم بزاف وتهلاو لي في رواحكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. Bye bye. Nobody else above you.